test 1 1 1 1. ايه منيح. زبط. ايه يلا جاهز؟ يلا. دقيقة دقيقة دقيقة. play. ولك يلا. يلا. أنا وياك مع بعض. يلا. ايه يلا. يلا. آه منك يا هوا، آه منك يا هوا، سوا رح نبقى سوا، سوا رح نبقى سوا. آه منك يا هوا، آه منك يا هوا، سوا رح نبقى سوا، سوا رح نبقى سوا. قالوا حبوا حبينا. شو قالوا حبوا حبينا؟ بلشتها؟ ما عم تعطيش. قالوا حبوا حبينا، ما عم تخفى عينينا. هيك هيك. آه منك، آه منك، هيك يا عادل. آه منك. شو بدك يا هوا؟ لك هيك خلينا نغني لنا غنيتين. خيي ليه بدك تغني أنا وياك ليه ما هو خذ يا خيي ايدك ايدك. يا هوا. سوا رح نبقى سوا، سوا رح. قالوا حبوا حبينا، ما عم تخفى عينينا. ليه ريحتي وهيك هيدا؟ حبوا حبينا. بس انه هو صوته احلى. ايه يعني انه صوتك احلى. الله يلا. ترى ترى ترى. ريحة فطيسي ولا؟ برا با برا. بدك تقرب الميكرو ليطلع صوتك. طيب ايه شو عم حطه بتمي صرت. يلا يلا. هيك بتعملوها وتبلشوا قبلنا ما ها؟ ايه. طيب يلا خالد شو بعمل لك؟ ماشي ماشي. قرب الميكرو ما بيطلع الصوت. قرب. يا مضحكنا ومبكينا، يا مزعلنا ومراضينا، يا بحر وما إله مينا، تركنا نغرق سوا. يا مضحكنا ومبكينا، يا مزعلنا ومراضينا، يا بحر وما إله مينا، تركنا نغرق سوا. قالوا حبوا حبينا، ما عم تخفى عينينا. وين؟ اعطينا شوي، اعطينا شوي. شو جابوا هذا؟ شو جابوا هذا لا؟ يا استاذ لك مين؟ طلعت لعنده؟ شو لك مين؟ طفي. حش تقول لي لك بحبه كثير هيدا. ما تحبني هيدا بحبك. تعطينا بوسه. لا يا خي لا تبوسني ولا تعطينا بوسه. بوسه لابو عبده. بوسك حي انت وياه لابو عبده منيح. لك بحب تعطيني بوسه يا زلمة. ليش ولا مرة بتعطيني بوسه؟ زي عني ما تشتي بوجهي اوعى. رح خبرك شو صار استاذ. ابو عبده ليه تاخرت؟ لك ما القصة باين انه هيدي مقطوعة على المي بالبنايه وطالعه على الصرخة. طالعه على الصرخة بالبنايه لانه الكهرباء مقطوعة مش عم يطلع على المي على السطح. طيب شو عملنا؟ رحنا عند هيدا الجار بالوجه عنده 15 امبير، مدينا شريط خط كهرباء على الموتير تبع المي. فيك من بعد امرك كل شيء في سينات وشينات تدير وجهك لهون. عم فسر له اياها تفسير. لا شو صار؟ طلعوا الميات على السطح، بدنا شوية وقت يصيروا عنا بالخزانات. يعني هلا صار في مي؟ هلا صار في مي، يعني اعطيها نص ساعة، ساعة ونص، ساعتين بصير في على الأكيد. طيب شو يلا بتبلش؟ دوري هيدا دوري هيدا دوري هين. لك لحظة لحظة حبينا. وين الميكرو؟ الميكرو تبعي وين هو الميكرو تبعي؟ يا مع عباس. حاب يغني لي بالميكرو تبعي؟ ما انا بقرف كمان، هلا كيف بدي ارجع اغني فيها هنا؟ هذا الميكرو لك انت؟ ايه مكتوب عليه اسمي ابو عبد. يخرب بيتك. ما تبقنش هذا لا كيف بغني انا؟ انا بغني هيك بعدين بعتين على تمي. انا ما كنت احط حتى هون هيك. ايوه يلا كلنا سوا الى معنا مثل الفنانين بغني. انا بقوا بقينا في مرة. لا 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 ما تبقنش. ولك عرفنا يا زلمة. لك العمى بقلبك انت. هيك ما قرف هالقد، هيك ما قرف هالقد كثير.